ركز اليوم مني تفيق، عيش هذا النهار بحال اخر نهار في حياتك. تخيل راسك داخل الحرب، ما تقدرش تنسحب منها ولا تراجع. حط جهدك كامل، حط اكثر من جهدك. الا كان جهدك كيساوي 100، حط انت 200. التزم، ما تراجعش مهما كان الثمن. واش كتسمعني؟ ما غاديش تحقق والو في حياتك الا تراجعتي. الابطال ما كيتراجعوش، حيت كون تراجعوا عمرك تشوفهم اليوم ولا تشوف الانجازات ديالهم. العظماء ما كيتراجعوش، الوحوش ما كيتراجعوش. انت قوي، بقى ديما مركز، ديما واجد. انت اكثر من وحش في القوة ديالو، انت بطل من الابطال، انت سبع، وحتى واحد ما يقدر يروضك ولا يحبسك على الهدف ديالك. فين ما تبغي تستسلم ولا تحط يديك على الحلم ديالك، جلس مع راسك ومع الجسم ديالك وقول ليه انا وحش، انا آلة بشرية، انا سبع، حتى حاجة ما غادي تقدر توقفني من اليوم. انا غادي نتحدى راسي والجسم ديالي، غادي نتحدى كل شيء واي واحد يوقف قدامي او يمنعني على الحلم ديالي، غادي نخرج فيه بحال ال train. نسى الناس ونسى هضرتهم، عمرك تقول حاضيني ولا كيشوفوا فيا. مني تكون خدام على الهدف ديالك، تخيل راسك بوحدك في هذا العالم، ما تسنى حتى واحد يقول فيك الراي ديالو، ما تاثرش بالانتقادات، بقى تشوف ومركز على حاجة وحده، الهدف ديالك. ما تسنى حتى واحد يشجعك ولا يحفزك، شجع راسك براسك، ولا طحتي وقف بوحدك، ما تخلي حتى واحد يعاونك. بغض النظر على شحال من مرة غادي تحطم في هاد الطريق، ولا شحال من مرة غادي تحس بخيبه امل كبيرة، ما تستسلمش، حيت انت اصلا داخل على هاد الطريق وعارفها ماشي ساهله. خلي عقلك ديما مركز 100%، خلي همك الوحيد هو تسالي الخدمة اللي كدير فيها، سواء كانت كتحتاج عام، شهر، ساعة، دقيقة ولا ثانية. بقى ديما مركز حتى تسالي خدمتك. خلي اهتمامك وحبك لخدمتك والاهداف ديالك، حيت هما اللي غادي يوصلوك للحلم ديالك. عمرك تستهزأ بنهار ديال الخدمة ولا دقيقة منه او تعجز، حيت داك النهار يقدر يكون هو السبب ديالك في النجاح. وعرف باللي هادشي ضروري ما تستافد منه وتقيس النجاح بايديك وبعينيك. النجاح عنده واحد الطعم ما يتوصفش، خصوصا ملي تضرب عليه تماره بوحدك وتكون مطلع راسك براسك. غادي توقف قدام المراية وتشوف الفرق، تشوف البدايات كيفاش كانوا وتشوف فين وصلتي دابا. غادي تشوف كاع اللي ما امنوش بيك توصل، استهزئوا بيك وضحكوا عليك وحاولوا يوقفوك، وغادي تحمد الله حيت ما سمعتيش ليهم، حيت كملتي في طريقك نهار حسيتي بالملل، نهار كانوا كيلعبوا فرحانين وكيضحكوا عليك، ولكن انت ما استسلمتيش للهضره ديالهم، وصلتي فين كاين انت دابا. القمه اللي ما يقدرش كلشي يوصل ليها، 1% من الناس اللي قدروا يوصلوا ليها، وانت غتكون منهم ان شاء الله. غير ما تنزلش ايديك على الحلم ديالك، واكيد اكيد غتوصل ليه وتفوتو. بقى ديما مركز، ديما فرحان وانت خدام، ديما نسى الناس ونسى العالم كامل، واستمتع بطعم العمل اللي غادي يوصلك للقمه مع الناجحين، وغادي يخليك تعيش طعم النجاح.